اهلا بيكم من جديد. عملنا السطور اللي اتفقنا عليها دي، 1 2 3 4 5 6. تمام. المهم لما نقفلهم يبقى في فرق سطر على الاقل. تمام. هبدأ بقى نعمل ايه؟ الف الشنطة كده، واول سطر ابتديناه بس الخرزة اللي في الجنب دي هبدأ احط خيط جديد فيها، اوسطن الخيط، وهشتغل خماسي على واحد باللون الابيض. ادي 1 2 3 4، ومعايا واحدة اساسية، يبقى كده خماسي على واحد. اقفل الغرزة بتاعتي كويس، هبدأ ادخل في الخرزة اللي بعد كده وابني خماسي برضو على واحد. ادي 3 خرزات، ومعايا واحدة اساسية وواحدة في الجنب مشتركة، وعملنا تاني غرزة. ادخل في اللي بعدها ونبني برضو خماسي على واحد. السطر ده والسطر الجاي كلهم باللون الابيض يا جماعة، بس السطر التاني طبعا فيه اختلاف. هفضل ماشية خماسي على واحد، تمام، باللون الابيض على السطور كلها او على الغرز كلها. بالشكل ده كده. شايفة معايا الشكل؟ هنمشي كده لحد الاخر، وهنتقابل في الغرزة الاخيرة دي. السطور يعني الغرز الخماسي هتلاقيها يعني في موجة كده فيها، ده عادي. هكملها وارجعلك. ورجعتلك زي ما اتفقنا في اخر خرزة. ادي اخر خرزة معايا اهي. ادخل بالخيط بالشكل ده كده، ومن الطرف الشمال هحط خرزاية واحدة باللون الابيض، واجيب الطرف اليمين هحط خرزتين. ادي واحدة وادي التانية، واقفل الغرزة الخماسية عادي خالص. تمام. اللي هيبقى عندي الخيط في الغرزة او الخرزة التانية دي، يعني الخرزة دي والخرزة دي مش هشتغل عليهم. بدايتنا من الخرزة دي هبني ايه؟ رباعي على واحد. هجيب 3 خرزات، 1 2 3، واعمل رباعي على واحد بالشكل ده. ادخل في الغرزة اللي بعدها او الخرزة اللي بعدها واشتغل رباعي على واحد، بس المرة دي هنحط 2، وواحدة تحت اساسية وواحدة في الجنب مشتركة، ونعمل رباعي. هفضل ماشية لاخر السطر رباعي على واحد. ورجعت لك. ده شكل السطر الرباعي زي ما اتفقنا في تمويجة. تمام. هبدأ بقى اجيب خيط جديد، ونجيب الشنطة في النص بالظبط كده، بحيث اليمين قد الشمال في عدد الغرز، ونعد 1 2 3 4، وفي الغرزة الخامسة او الخرزة الخامسة ادخل بالخيط بتاعي كده، اوسطن الخيط بتاعي، وابدأ ابني رباعي باللون الابيض. 1 2
3 ونشتغل غرزة رباعية عادية واقفة بالشكل ده. تمام. الطرف اللي تحت اللي هو الشمال ارجع بالطرف ده في الخرزة الحمراء دي اللي احنا بانيين عليها الرباعي بالشكل ده كده. اظبط بحيث اعدل الشنطة عشان اسحب طرف الخيط كده. اظبط العقدة بتاعتي وبنفس الطرف اللي انا لسه خارجة بيه ده. تمام. هحط خرزة باللون الابيض كده، اللي هي هتبقى خرزة حرة يعني مش ممسوكة في حاجة، وبنفس طرف الخيط ده ادخل في الخرزة الحمراء اللي في الجنب دي، اللي هو هبني رباعي عادي على الغرزة كلها بنفس الطريقة بالشكل ده. هجيب الطرف اليمين هحط خرزتين وابني رباعي واقف كده. الطرف الشمال ده ارجع بالخيط كده في الخرزة الاساسية اللي انا بني عليها دي، شايفاها معايا كده. اسحب الخيط بنفس الطرف ده زاوية باللون الابيض كده، وادخل بنفس الطرف في الخرزة الحمراء دي. تمام. ابدأ ابني التالتة. الطرف اليمين هحط خرزتين. تمام كده. والطرف الشمال زي ما اتفقنا ارجع في الخرزة الاساسية اللي انا بني عليها كده، وابدأ احط خرزاية وادخل بنفس الطرف في الخرزة الحمراء اللي في الجنب دي اللي هي اخر واحدة معانا، واطلع من لونها ابيض اللي في الجنب دي. تمام اهي. اخد طرف واحط خرزاية باللون الابيض واقفل الغرزة بتاعتي كده، وبالطرف الشمال انزل في الخرزة البيضاء اللي في الجنب دي كده، اظبط بس كده اهو، اسحبها تاني. معلش اخر غرزة دي بتبقى متعبة شوية، بس يعني ان شاء الله ايه تطلع معانا ببساطة. المقص كده عادي طلعتها اهو، هي ظهرت معايا بس عايزة بس املكها طرف الخيط كده. ادخل في الخرزة اللي لونها احمر كده. تمام. احط خرزاية باللون الابيض كده، واطلع من الخرزة اللي لونها ابيض اللي في الجنب.
يا رب تكون الفكرة وضحت. هي بتبني رباعي عادي بس فيه خرزة حرة. ارجع بقى ايه امشي بالخيط كده ماشي، اللي هو اقفل الاربع خرزات اللي فوق دول بحيث يبقوا مكونين عندي غرزة رباعية مقفولة. الطرف اليمين والشمال كده ادخل عكس بعضه بحيث ان الغرزة عندي تبقى مقفولة كويس وما تبقاش مفرغة بالشكل ده كده. تمام. اربط بقى ربطتين كويس وادخل اديري العقدة بتاعتي في الخرزة دي كده واعدي بالخيط يمين وشمال واقص اي زيادة معايا. ده الشكل معايا اهو. تمام. نفس اللي انا عملته ده هنا هعمله في الغرزة دي والغرزة دي. خلصت هنا اللي اتفقنا عليه. هنبدأ نعمل 2 كمان بس تحت. عندي هنا 3 غرز، هعمل اللي في النص هنا بالظبط. عندي الغرزة الثلاثية دي ماليش دعوة بيها، هعد 1 2 وفي التالتة دي اللي هبدأ فيها نفس اللي عملته فوق. هدخل كده اوريكي مكانها بالظبط عشان تبقى سهلة وواضحة معاكي اهي. احط 3 خرزات باللون الابيض واعمل رباعي واكمل بنفس الطريقة. هو ده مكانها هنا. تمام. والناحية التانية برضو في النص كده هنا هنسيب الثلاثي ونعد غرزتين والتالتة نشتغل فيها. اخلصهم وارجعلك. خلصنا اللي اتفقنا عليه. عملت هنا ودن واحدة، هنعمل التانية مع بعض. سهلة وبسيطة طريقتها. هجيب 6 خرزات باللون الاسود، 1 2 3 4 5 وادي الستة بتاعتنا. هوسطن الخرز بتاعي كده في وسط الخيط وهنعمل حلقة سداسية. ارجع بطرف الخيط في اخر خرزاية دخلتها وقبل ما اسحبه كامل اسحب الطرف التاني منه واقفل العقدة بتاعتي كويس وادخلها جوه الخرزة. حلقة سداسية. هبني على كل خرزة من دول خماسي على 1. هحط 4 خرزات ومعايا واحدة أساسية من تحت وابني خماسي على 1 بالشكل ده كده. ادخل في اللي بعدها واحط 3 خرزات ونقفل تاني غرزة معانا خماسي على 1 برضو. ادخل في اللي بعدها واكرر نفس الموضوع خماسي على 1. هحط 3 خرزات ونقفل الغرزة بتاعتنا. هكمل خماسي على 1 بنفس الطريقة على باقي الخرز. وصلت لاخر غرزة معايا، دخلت هنا وطلعت من اللي في الجنب
هزود خرزتين اتنين، وكده كملنا كل الغرز بتاعتنا خماسي على واحد، على كل خرزة غرزة خماسية. تمام. هعمل نفس الشكل ده كمان مرة كمان، انا محضراها معايا اهي، نفس العدد. هبدأ بقى ادمجهم مع بعض. شايفة الغرزة الخماسية دي؟ ارجع بالخيط كده في نفس الخرزة اللي جنبها، يعني على واحدة واحدة. تمام. يبقى الخيط خارج من الخرزتين دول. هجيب خرزاية واجيب الوحدة التانية اللي احنا عملناها، ووحدة خماسية هدخل، يبقى احنا بندخل بالخيط بتاعنا في خرزتين من الوحدة نفسها. تمام. واقفل بخرزة، بس شوف الشكل معايا اهو عشان تبقى واضحة. ادي كده معانا 5 خرزات، هقفل بالخرزة السادسة، يبقى كده عملنا حلقة سداسية. لما باجي بشبك بتبقى حلقة سداسية. تمام. ادخل بطرف الخيط في خرزتين من نفس الوحدة الخماسية كده، والطرف التاني هدخل في خرزتين برضو من نفس الوحدة الخماسية، ونقفل بخرزة واحدة. تمام. هفضل ماشية كده لحد ما اخلص كل الوحدات معايا، يعني كل وحدتين بشبكهم بخرزة واحدة لحد نهاية الوحدات. كل وحدة خماسية تقابلها وحدة خماسية تانية، وبنقفلهم بخرزاية واحدة بس بيبقى النهائي غرزة سداسية معانا في التشبيك. تمام. هخلصهم وارجع لك. ده الشكل النهائي للودن بتاعت الشنطة زي ما انت شايفة. بصي معايا، دي الوحدة الخماسية وجنبها واحدة تانية، شغلنا هيبقى على الخرزة دي في اول وحدة، يعني شغلنا هيبقى على الوحدتين دول، بس دي اول خرزة هنبدأ نشبك بيها ودن الشنطة. تمام. هوريكي بس الاول مكان التشبيك على الشنطة نفسها. بصي معايا السطر ده، افرد الشنطة كده اوضحها لك. السطر الاول ده مش هشتغل عليه، اجيبها لك من زاوية تانية عشان تبقى اوضح برضو. السطر الاول ده مش هشتغل عليه، التاني ده هو ده اللي هنشتغل عليه. تمام. اللي هو لما بيتني كده بيبقى واقف. هعد 1 2 في التالتة هبدأ التشبيك هنا. تمام. طيب ارجع للودن بتاعتنا، اخد طرف خيط، احط خرزاية واحدة. تمام. الخيط عندي موصول بخرزة تانية من الاساسي اللي في الودن، ادخل بالطرف اليمين ده في تالت خرزة، ادي التالتة اهي. اول بس ايه املك الخيط بتاعي واخرجه كده، اسحب الخيط بالشكل ده كده. الطرف اللي فوق ده احط خرزاية واحدة، وكده يبقى عملنا غرزة رباعية. تمام اهي. اظبط بس الغرزة. بعد كده الطرف اللي تحت ادخل
في اساسي خرزة واحدة من الشنطة، والطرف اللي فوق ادخل في الخرزة اللي تحت من الوحدة الخماسية اللي هي دي. تمام، وابدأ ازود خرزة واحدة برضو. ادي كده تاني غرزة رباعي بالشكل ده كده. شايفاهم معايا؟ اوريهم لك اهم. ادي الغرزتين الرباعي اللي احنا لسه عاملينه. اجيب الشنطة من الجنب بقى كده، الخيط اللي من تحت اللي هو قدامك على طول، هدخل في خرزة من الاساسي اللي في الشنطة. تمام كده، اسحبه، والخيط اللي فوق اللي هو الناحية التانية ما دخلتش في حاجة، هحط خرزاية وبنفس طرف الخيط ده انزل بس الخرزاية كده، بنفس طرف الخيط ارجع في الثلاث خرزات اللي في الودن. نزل الخرزة، ادي اول خرزة ادخل فيها من الجنب، واللي نايمة تحت دي، واللي في الجنب دي. تمام، وارجع تاني ادخل في الخرزة اللي انا لسه حطاها، اللي هو قفلت غرزة رباعية في الودن بقى نفسها. بعد كده هيبقى عندي 3 خرزات اهو، هحط خرزاية عشان اثبت الودان بجسم الشنطة. هي سهلة والله، وهتلاقيها بسيطة معاكي يعني، فما تقلقيش. بعد كده هكرر نفس اللي عملته قدام. الخيط اللي تحت ادخل في خرزة اساسية من جسم الشنطة، والخيط اللي فوق ادخل في خرزة في الودن من فوق اللي هي اول وحدة خماسية معايا، وهزود خرزة واحدة ونعمل رباعي كده. بعد كده الطرف اللي تحت ادخل في خرزة اساسية من جسم الشنطة، والطرف اللي فوق ادخل في الخرزة التانية اللي هي في الوحدة التانية الخماسية من ودن الشنطة، قصدي من الودن يعني اللي احنا بنعمل. تمام، ونعمل غرزة رباعية بالشكل ده. اجي بقى من الجنب الطرف اللي فوق مش هدخل في حاجة، هحط خرزاية وهعمل نفس اللي عملته في الجنب التاني، اللي هو انيم الخرزاية بس كده في مكانها على الودن، واطلع من اللي في الجنب اللي واقفة دي، وادخل في اللي جنبها اللي نايمة اللي فوق، وانزل بالخرزة اللي في الجنب دي كده. تمام، واعمل بقى ايه عقدة في الخرزة اللي انا كنت لسه مدخلاها، اللي هو بقفل الغرزة الرباعية اللي موجودة في الودن. هتلاقي عندك اخر غرزة رباعية اهي، بس ادخل فيها الخيط بقى بحيث ان انا اقفلها، لانها هتلاقيها مفرغة عندك. فانتي تحاولي بقى ايه تدخلي كده يمين وشمال بالخيط بحيث انك تربطي ال4 خرزات المفرغين دول ببعض. تمام،
تربطي بقى ايه ربطتين، ادي ربطة وايه دي التانية، وتداري بقى ايه العقدة بتاعتك في الخرزة القريبة، ونقص اي زيادة من الخيط. انا حاولت بقدر الامكان ان انا يعني اوضحها بالكلام اكتر، لان انا عارفة ان الخرز الاسود يعني ايه الموضوع بيبقى صعب شوية في التصوير، بس والله يعني على قد ما قدرت حاولت ان انا اوضحها لكم. نثبت الخيط بتاعنا كويس ونمشي بالخرز كده فيه، تمام، امان، بحيث ان العقدة بتاعتي ما تخرجش، واقص اي زيادة بالشكل ده كده. برضو امشي بالطرف التاني في الخيط القريب او الخرز قصدي القريب، تمام. حاولي ايه يعني تمسكي طرف الخيط من اي اتجاه على حسب ما تقدري تملكيه. تمام كده. واقص الزيادة، وده كده شكل ودان الشنطة بالشكل ده. هنيجي بقى نعمل ايه الفيونكة. تاج للفيونكة بتاعتنا بقى خرز مقاس 6 باللون الاحمر. هجيب خيط كده وابدأ احط 1 2 3 4 5، وابدأ اوسطن الخرز بتاعي في نص الخيط، ونعمل حلقة خماسية. ارجع بطرف الخيط كده في اخر خرزة، واسحب الطرف التاني قبل ما اسحب الطرف كله، نقفل العقدة بتاعتنا وندخلها جوه الخرزة بالشكل ده. عملنا حلقة خماسية. هبني على الحلقة الخماسية دي او الخرزة دي سداسي على 1، ادي 3 4 ادي 5 ومعايا واحدة اساسي، بنينا كده سداسي على 1. ادخل في الخرزة اللي جنبها، تمام، وهبدأ احط في الطرف اليمين خرزتين، وفي الطرف الشمال احط خرزتين، وارجع للطرف اليمين، ارجع في اخر خرزة حطيتها وابني سداسي، اللي هو شايفة الخيط معايا خارج منين. اظبط بس الغرزة واوريكي من هنا. بصي ده الشكل اللي هم هيبقوا 4 خرزات معايا هبني عليهم. لفيت الشغل كده عشان على حسب ملكة ايدي، وابدأ ابني خماسي على 1، ادي 3 الرابعة ومعايا واحدة اساسي، وابني خماسي على 1 في اول خرزة معايا من ال4 اللي اتفقنا عليهم. ادخل في اللي بعدها، وابني خماسي على 1 برضو، اللي هو الغرزتين السداسي اللي عندي ببني على كل وحدة على خرزتين بس من كل وحدة، خماسي على 1. دي اول وحدة سداسية بنيت على اول خرزتين فيهم خماسي على 1. ادخل على الوحدة السداسية التانية، ادي اول خرزة فيها اهو،
وابني خماسي برضو على واحد. تمام. بالشكل ده كده. اخر خرزة معايا هبني عليها خماسي على واحد، ادخل فيها كده. تمام. وهحط الثلاث خرزات بالشكل ده كده، وابدأ اربط ربطتين. ادي اول ربطة، الربطة التانية اللي هو انا كده عملت نص فيونكة. تمام. اداري العقدة بتاعتي زي ما متعودين، وامشي بالخيط في كام خرزة كده، واقص اي زيادة معايا، بس بعد ما امشي برضو بالطرف التاني في خرزة كده او خرزتين، واقص الزيادة كده. دي كده نص فيونكة معايا. نفس اللي عملته في نص الفيونكة ده اعمله واكرره في النص التاني، بس اوريكي الاول الغرزة الخماسية هنا هنعملها ازاي عشان تكرري نفس اللي عملته. ادي الغرزة الخماسية، هدخل في الخرزة اللي في النص دي، اوسطن الخيط بتاعي، هبدأ احط 3 خرزات في الطرف اليمين. ادي 1 2 وادي التالتة. تمام. وفي الطرف الشمال هحط خرزاية واحدة بالشكل ده كده، وابني خماسي. ارجع للطرف اليمين كده، ارجع في اخر خرزة انا كنت خرزة وقعت بس هحطها تاني. تمام. ارجع بالخيط كده واعمل العقدة بتاعتي زي ما متعودين بالشكل ده. بنيت خماسي اهو، نفس اللي عملته هنا. هبني سداسي وبعد كده خماسي على الاربع خرزات اللي في السداسي زي النص الاولاني. اخلصهم وارجع لك. رجعت لك بعد ما خلصت الفيونكة. ادي الشكل. هبدأ بقى لما تحبي تثبتيها هتحطي خيط كده في النص. تمام. وهتوسطني الفيونكة بتاعتك في نص الشنطة هنا كده في النص. حابة تحطيها كده في النص بالظبط، يعني هو دول 5 غرز عندك هتحطيها في النص. تمام. هنا كده عايزة تحطيها بالجنب، يعني ايه ليكي مطلق الحرية. بس قبل ما نثبتها طبعا قفل المغناطيس نثبته الاول. تمام. قبل ما تحطي الفيونكة، بس انا عشان وقت الفيديو هوريكي بس المكان في النص هنا كده مثلا، يعني ايه حسب راحتك وحسب ما انتي شايفة المكان اللي تحبي تحطي فيه القفل بتاعك. انا هحطها هنا كده تقريبا. هتثبتي بالخيط عادي، القفل ده فيه مكان فتحات فسهل عليكي انك تثبتيه. تمام. اجي بقى ايه اوريكي برضو دراع الشنطة. تمام. بصي عندي طريقتين. اول طريقة هجيب من جنب الشنطة كده خيط وادخل في الخرزة اللي في الجنب دي وابدأ ابني رباعي. في طرف احط خرزتين وطرف احط خرزة وابني رباعي. تمام.
نكرر الرباعي، طرف هحط خرزتين وطرف هحط خرزة واحدة، واقفل العقدة وتطلعي بالطول اللي انت عايزاه. دي طريقة اللي يحب يعملها، طول ما انت ماشية بتزودي الخرز الطول اللي انت عايزاه. في طريقة تانية انك تعملي شريط زي ما انا عاملاه كده رباعي، انا مجهزاه، وابدأ اشبكه على طول في الشنطة. هحط خرزاية في الطرف وادخل في الخرزة اللي في الجنب كده اللي هو من جنب الشنطة، واحط خرزاية تانية واربط ربطتين. تمام، واي زيادة بعد كده بقصها. هخلص طبعا عشان وقت الفيديو وارجع لك. رجعتلك بعد ما ركبت الفيونكة والقفل المغناطيس، ادي الشكل النهائي. طبعا ثبت اليد بتاعتنا، ودي كانت ورشتنا النهاردة. يا رب تكون سهلة وبسيطة واشوف تطبيقاتكم، وما تنسيش يا ريت اللايك والشير، ويا ريت كومنت حلو كده تحت الفيديو. واشوفكم على خير في فيديو جديد. كل سنة وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله.